السلام عليكم إخوة الأخوات صحاب قناة إلكتروتيك نور، مرحبا بكم. اليوم غادي نشوف معكم واحد بورت فيزيبل اللي كتشوفوا بورت فيزيبل سبيسيال. سي ان بورن دو جونكسيون او ميم طون بورت فيزيبل. كيف ما كتشوفوا الإخوان ها هو استسمح بورت فيزيبل. هذا فاش استسمح الإخوان، فين كتجلق المهام ديالو الإخوان. هذا البورت فيزيبل انه ملي كيتحرق لو فيزيبل كتبان لكم واحد لا ليد هنايا كتشعل، يعني سي فوا كيتحرق الفيزيبل كتشعل هذيك لا ليد. كاينه لا ليد وكاينه واحد بتيت ريزيستونس. كيفاش كتشعل هاد لا ليد؟ غادي نديرو المونتاج وغادي نشوفو كيفاش كتشعل هذيك لا ليد. هذا باش كيمتاز الاخوان كيرصق كما قلت كيلصق في الراي اوميغا، كيبروتيجي ليا باغ اكزومبل شي اليمونطاسيون ستابيليزي بحال هاد الشكل. باغ اكزومبل واحد سيري دو رولي مثلا بحال هادو، او شي اوتومات بروغرامابل. مؤخرا كنت عملت واحد الفيديو على لي ديتيكتور دو بروكسيميتي وهضرت على الاليمونطاسيون ستابيليزي، وواحد الاخ سولني على البروتيكسيون ديال استسمح سولني على البروتيكسيون ديال الاليمونطاسيون ستابيليزي. بحال هاد الاليمونطاسيون الاخوان كتمشي عندنا كتمشي عندنا في الانبوت من 100 حتى ل 240 فولت، لامبيراج 0.35 حتى ل 0.7 50 60 هرتز. دونك هادي فاش مزيانه سي فوا عندي ريزو 110 ولا 220 ماشي مشكل، يعني نعطي لاليمونطاسيون. والاوتبوت كتمشي ل 24 فولت ولامبيراج 1.3. كيف ما قلت سول واحد الاخ كيفاش نبروتيجي هاد لاليمونطاسيون بفيزيبل ديال 1.4 ولا 1.4. هاد لي فيزيبل الاخوان كاينين موجودين هادو كيف ما كتشوفوا، وكاينين في ديفيرون طاي و ديفيرونت امبيراج اللي بغيتي. دونك غادي نديرو المونتاج ديالو ان شاء الله، وغادي نشوفوا كيفاش كتشعل هاد لا ليد اللي كتبان لكم هنا. كيفاش غادي تبان ليا كتشعل هنا فاش كنحل الباب ديال لارموار، اوليو باش غادي نبقى نقلب على لي فيزيبل اللي تحرقوا، لان اول ما كنديرو ملي كتكون شي اون بان كنقلبوا لي فيزيبل، كنشوفوا شي ديجونكتور واش طايح، كنشوفوا واش كاين شي. المهم هذا درس اخر، غير كنشوف اوليو باش غادي نبقى نقلب بالفيزيبل. دونك اللي كنشوف شاعله فيه اون ليد روج، دونك راه محروق، جو دوا لو شونجي، خاصني نبدلو. اذا غادي ندير المونتاج دابا وغادي نشوفوا، غادي نتعمد نحيد هاد لو فيزيبل كيفاش غادي تشعل هاد لا ليد. غادي نبرونشي مع واحد الرولي ديال 24 نتوما كتشوفوه. دونك غادي نبدا لو مونتاج. كيف ما قلت الاخوان هنايا نتوما كتشوفوا هنا كاينه ان وكاينه ال 1 وكاينه دو بليس وكاينه دو موان. هاد لي دو بليس راه نفس لو بليس، يعني لو بليس 24 و لو موان هو موان 24، و ال 1 و الان راه هي لونطري هي 220. حاولوا الاخوان ما عمركم تقلبوا الانبوت مع الاوتبوت، ديما ردوا لهاد المساله البال بزاف. الزربه ما خداماش، غتخدم شي حاجه بشويه بشويه عليك. وفاش دير فيريفيكاسيون ما ديرش غير فيريفيكاسيون وحده، دير دو فيريفيكاسيون، فيريفي وعاود فيريفي، لان الضوء ما معاش اللعبه الاخوان. كيقول لك انت لا خطاتي انا ما كنخطاش، كتولي تقدر تقاس انت، يقدر يتقاس لو ماتيريال. دونك نفيريفي ونعاود نفيريفي. دونك قلنا لو بليس
لو بليس الاخوان ديما كنديوه الفيزيبل، لو موان كنديو ليوتيليزاسيون ديريكت. دونك كيما قلت لو بليس كنديو الفيزيبل، ولو موان كنديو ليوتيليزاسيون، يعني لي موان ديال لوطوماس ولا ديال الرولي ولا ديال لو موان. ها هو غادي نعطيه ديريكتومون، غادي نديه لابوبين ديال الرولي كما كتشوفوا. الرولي الاخوان واخا نقلب ليه البولاريتي ماشي مشكل، بليسو الموان ماشي مشكل، ديما البوبينه كتاكسيتا. الخرجه ديال الفيزيبل غادي تمشي لينا اللوطر بورن ديال الرولي، يعني A2 او A1 ولا ماشي مشكل. دونك انا كملت واحد فيريفيكاسيون. دونك لونطري 220 خيوطه ما مشانتينش مزيان، لو بليس غادي الفيزيبل، لا سورتي فيزيبل غادي الرولي، ولو موان غادي لابوبين ديال الرولي ديريكسيون. دابا انا غادي نعطي 220. دونك انا عطيت 220. بروميير انديكاسيون كتشعل لي واحد لا ليد فيرت كتقول لي لو 24 اوكي. دونك مزيان. دونك كتشوفوا هنا الاخوان الرولي ها هو اكسيتي. باش غادي نعرفهم اكسيتي غادي نحل لو فيزيبل، نحل لو فيزيبل وغنسدو، غادي تشوفوا نتوما لابوبين كتاكسيتا لهنا. غادي نحل، نتوما كتشوفوا انا كنحل وكنسد اكسبري باش تشوفوا لابوبين كتاكسيتا. دونك كتشوفوا الفيزيبل دابا ها هو مزيان. انا غادي نتعمد نحيد الفيزيبل دابا باش تشوفوا هذيك لا ليد شعلات. دونك غادي نحل، وانا حيدت لو فيزيبل. دونك كيف ما كتشوفوا الاخوان هنا ها هي لا ليد شاعله، الفيزيبل ها هو حيدته، هاو كتشوفوا. اذا بحال حيدته راه بحال محروق، يعني مقطع. لا ليد شاعله. هاد لا ليد